الناس تغار منا شي نحب ريال، وما يهمنا حكي اللي يحسون والعذال. اشطح بابا اشطح. بس رونالدو يسوى 1000 رجال، ومدريد ثلثين العالم، ثلثين العالم، ثلثين العالم، ثلثين العالم، ثلثين العالم. ولك رونالدو صحت بعلو وحسي، ولك رونالدو صحت بعلو وحسي، اخذ لك سايبه وبيها اشتغل تاكسي. شي يجيبك ولك شي وصلك المسي، مبكيها حراس المرمى، حراس المرمى، حراس المرمى، حراس المرمى، مبكيها. شلوني؟ والستة يا ستة اسمع هاي. والبرشا بكت الزلم، بس احنا بكيناها، اوزل من عندكم طلع، هي مشى وخلاها، جلاد من السبل لعب، ما سواها وسواها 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 وسواها. ريال مدريد الملك، والأربعة شلتوها، كنا لواعيب السنة، هم السنة تفندوها، رونالدو رجله ذهب، بس تراب ذبوها وذبوها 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 وذبوها.